السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا جبنا لكم le salon كوكياجا الغني عن التعريف. خوتنا اضربوا فيه المحا. بعد ما ضربتوا المحا في صالون كوكياجا خوتنا، صالون كوكياجا يحتوي على قاعدة D 30 خوتي، يعني القاعدة تاعو D 30 خوتي كيما راكم تلاحظوا فيه، finition تاعو في les accoudoirs كيما راكم تشوفوا، tissu تاعو كامل imperméable، capitonnage تاعو très très bien fini خوتنا، cassinaire deux couleurs كيما راكم تلاحظوا فيه، les pieds في ال hêtre، la carcasse en bois rouge خوتنا مرفوده على القاعة. نروحو 3 places ديالو، 3 places ديالو خوتنا كيما راكم تلاحظوا فيه، place deux 3 خوتنا كيما راكم تشوفوا، les pieds في ال hêtre، la carcasse bois rouge، وال tissu تاعو toujours imperméable خوتنا، والقاعدة toujours D 30. زيدو روحو ال deuxième banquette تاع deux places تاعو خوتنا كيما راكم تلاحظوا فيها. صالون كوكياجا صدقوني يا خوتي غير تحفة ما شاء الله، ونشكر جميع انسان يعني نال من عندنا هاد le salon، ان شاء الله يكون يعني في رعاية الله. خوتنا واش حبينا نقول لكم، ما لكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتي، و les couleurs على حسب اذواقكم خوتي، تفضلوا معايا les couleurs على حسب اذواقكم خوتنا عند أثاث الثقة. المزيد من الاستفسار خوتنا اتصلوا بنا بالارقام من تحت خوتي، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. السعر تاع le salon هذا 12 مليون و800. les abonnés تاعنا مرحبا بهم في اي وقت، محل محلكم خوتنا. سلام.